السلام عليكم ورحمة الله متتبعينا الكرام، متتبعي صفحة أثاث مستقبل علمة. كما عودناكم وكالعادة دائما مع طلبيات الزبائن. كما راكم تشوفوا عندنا عدة طلبيات، ورانا نشوفوا في موديل لوزة راه بدا يكون مطلوب. كما راكم تشوفوا الناس عاد demander بزاف، وعندنا طلبيات منه بزاف ما شاء الله. السعر تاعو لا خاطر ليه، السعر تاعو 7 ملايين و800. ال carcasse en bois rouge، éponge 30، سبته، ressort، خدمة à finition اتقان، هذه خاطيتكم. ثم خيروا لي ال modèle وال tissu وال couleur باقي خاطيكم. كما راكم تشوفوا هذه الطلبيه تاع الاخت تاعنا، ولا بالاحرى تاع الاخ تاعنا خونا ابراهيم من ولاية وهران، demandانا في الموديل لوزا ال في ال tissu Power 11 في ال vert. كما راكم تشوفوا فيه vert foncé خرج ما شاء الله. هذه Power يقولها 11، Power 11، tissu anti-tache، premier choix، خدمة la finition اتقان ما شاء الله. هذه طلبية عرضتها عليكم البارح تاع خونا من ولاية سطيف، هذه من بعد ان شاء الله نشرشيوها. عندنا ثاني طلبية تاع خوتنا من ولاية وهران، ثاني demandونا في ال modèle pilote عملاق confort ما شاء الله. هذا ال pilote حرف U مع 5 places في chopper 2، هذا السعر تاعو خاص. هذه من طلبية تاع خوتنا من ولاية وهران في ال pilote حرف U sur mesure sur commande. نروحوا للطلبيه تاع الاخت تاعنا ثاني من ولاية قسنطينه، demandاتنا في الموديل اللوزه في ال tissu بارما numéro 6. هذا ال tissu اسمه بارما، رقم تاعو numéro 6. موديل لوزا في ال sept places كيما راكم تشوفوا فيه، carcasse en bois rouge، éponge 30، سبته، ressort، خدمة à finition اتقان ما شاء الله. السعر تاعو 8 ملايين و200. اللوزه هذا السعر تاعو 8 ملايين و200. نروحوا لكم modèle pilote، modèle pilote، ال modèle غني عن التعريف، ال modèle pilote المطلوب بزاف، راكم شفتوا قدام المرة lancيه. عندنا الطلبيه هذه تاع خونا فهم ولاية بجاية، هذا من ولاية بجاية مدينة درقينه. demandانا في ال modèle pilote حرف L كما راكم تشوفوا فيه، ال standard متر 92 على متر 92. السعر تاعو 9 ملايين 900. carcasse en bois rouge، éponge 30، سبته، ressort، خدمة à finition اتقان ما شاء الله. والطلبيه ثاني واحدة اخرى ثاني تاع ولاية بجاية، هذا تاع خاوتنا ثاني من ولاية بجاية. نقول لهم بالبركة عليكم وربي يهنيكم. كما راكم تشوفوا اثاث مستقبل علمه راهي ديما حاضره معاكم، واثاث مستقبل علمه بربي ان شاء الله ما تغيبش عليكم مادام عندنا طلبيات، والحمد لله ديما نقولها ونعاودها، الحمد لله نسبه الطلبيات راهي غير تزيد، راهي غير تزيد. هذا كامل فضل الله وفضل المصداقية تاعنا وفضل ثقتكم ثاني فينا. اثاث مستقبل علمه قلت لكم للثقة عنوان واحد هو اثاث مستقبل علمه لا غير. والسلام عليكم ورحمة الله.